السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى بالله تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا تشوفوا هاد la vidéo ديالي اليوم. كما شفتوا البنات معايا، عندي هنا واحد اللوبيا كرينش. الحمد لله يا ربي والشكر لله، لا اله الا الله. عندي هنا البنات اللوبيا كرينش. كما عرفتوا البنات، هاد اللوبيا كرينش ما كتحتاجش لا تفزق لا والو. كنشريو ديك اللوبيا راكم عرفتوها، صافي كنقيوها مع اللوبيا البيضاء، كتحتاج نفزقوها تبات فازقه في الماء. هذه ما كتحتاجش، كنضربوا ليها غسله بحال هكا. اليوم غندير اللوبيا ديالنا الغدا كما كتشوفوا معايا. غبرت عليكم البنات ياك، ايوا يسمحوا لي، راه كانت عندي شي ظروف صحية، داكشي اللي خلاني نغبر هاد المدة كاملة. كان ان شاء الله دابا غادي نرجع معكم بقوة الله سبحانه وتعالى ونشارك معكم كاع les vidéos ديالي. دابا كما قلت لكم البنات، عندي هنا اللوبيا ديالنا الغدا كما شفتوا معايا، ودرت هنايا عندي هنايا البصله ومطيشه جالسين كيتشحروا مو الزيت. صافي البنات، غادي نضيف اللوبيا ديالنا بحال هكا. صافي، وغادي ندير البنات العطريه ديالنا كما عرفتوا. غادي ندير الخرقوم، سكنجبير، التحميره، البزار، الملحة، قزبر ومعدنوس رانا دايراه، بحال جوج دراس ديال الثومه رانا دايراهم. صافي البنات، وغادي ندير الماء ديالنا وغادي نسد على اللوبيا ديالنا طيب، وخليكم معايا، انا دائما معاكم تنوريكم الشكل النهائي ديال اللوبيا ديالنا كيفاش غادي تجي اليوم. صافي البنات، كما شفتوا معايا، ها هي اللوبيا ديالنا واجدة للغدا. هذه هي اللوبيا ديالنا، هذه البنات المناضه ديالنا كما كتشوفوا معايا. هذا الخبز ديالنا البنات. صافي، هي اللوبيا ديالنا البنات، هانتوما كتشوفوا هذا هو الغدا ديالنا اليوم. وهذه الهريسه البنات، واش نتوما البنات كتعجبكم اللوبيا بالهريسه؟ كديروا الهريسه، درنا ليها شوية زيت بلديه. صافي البنات، هذه المناضه ديالنا، وهذا هو الغدا ديالنا اليوم المتواضع. نتوما كتشوفوا، انا جاتني البنات هاد اللوبيا كرينش، يعني بحال اللوبيا الاخرى، غير الاخرى كنبيسوها فازقه في الماء، وهذه ما كنفزقوهاش في الماء. اما التوقيت ديال الطياب كتاخذ نفس التوقيت في الصراحة ديال الطياب. ايوا دابا هذا هو الغدا ديالنا البسيط ومتواضع البنات. يلا خليتكم على خير وبسلام عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش ليا partage ولايكات وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله يا رب العالمين. وهذا هو الغدا ديالنا المتواضع. صافي البنات، كما شفتوا معايا، ها هي اللوبيا ديالنا واجدة للغدا. هذه هي اللوبيا ديالنا، هذه البنات المناضه ديالنا كما كتشوفوا معايا. هذا الخبز ديالنا البنات. صافي، هي اللوبيا ديالنا البنات، هانتوما كتشوفوا هذا هو الغدا ديالنا اليوم. وهذه الهريسه البنات، واش نتوما البنات كتعجبكم اللوبيا بالهريسه؟ كديروا الهريسه، درنا ليها شوية زيت بلديه. صافي البنات، هذه المناضه ديالنا، وهذا هو الغدا ديالنا اليوم المتواضع. هانتوما كتشوفوا، انا جاتني البنات هاد اللوبيا كرينيتش يعني بحال اللوبيا الاخرى، غير الاخرى كنبيتوها فازقه في الماء، وهذه ما كنفزقوهاش في الماء. اما التوقيت ديال الطياب كتاخذ نفس التوقيت في الصراحة ديال الطياب. ايوا دابا هذا هو الغدا ديالنا البسيط والمتواضع البنات. يلا خليتكم على خير وبسلامه عليكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش ليا بارطاجوا اللايكات وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله يا رب العالمين. وهذا هو الغدا ديالنا المتواضع.